خلال هاي الفترة بعد مقتل المجني عليه. نعم. كم دار اجرتوا؟ سيدي بال10 15. بال10 ل 15 دار. نعم سيدي. عميد علاء، بس عندنا معلومة بس نحب نتمنى نعرفها. الدار اللي تاجرهن. نعم. شلون تاجرهن؟ اجر اياها صاحبي علي ستار. زين. هو هاي خطيبته العاقل عليه. زين، احنا نعرف مو نعم. كل واحد ياجر لازم عنده تي سكن. اي صحيح. زين، نعم. انت شلون اجرت؟ انا هو علاوي ياجر لي صاحبي علي ستار فرحان. شلون ياجر لك؟ مو هو خاطب وعاقد على هاي، يعني هو وياها ياجر. خاطب وعاقد على هالاثنين وياك. نعم. وياكم بالمجموعة. نعم نعم. علي ستار وين؟ قتل. من قتله؟ انا. علوش. نعم. ملقب علوش، انت قتلته. نعم. شلون قتلته؟ من طبعا القوات الامنية. انت وين كنت؟ بنفس البيت، هو كنا بيت هو واحد. وين كان؟ مداهم القوات نعم، الامنية.